بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي أسألك غمسة في بحر نور هيبتك القاهرة الباهرة الظاهرة الباطنة القادرة المقتدرة حتى يتلألأ وجهي بشعاعات من نور هيبتك، تخطف عيون الحسدة والمردة والشياطين من الإنس والجن أجمعين، فلا يرشقوني بسهام حسدهم ومكائدهم الباطنة والظاهرة، وتصير أبصارهم خاشعة لرؤيتي ورقابهم خاضعة لسطوتي. واحجبني اللهم بالحجاب الذي باطنه النور، فتبتهج أحوالي بأنسه، وتتأيد أقوالي وأفعالي بحسه، وظاهره النار فتلفح وجوه أعدائي لفحة تقطع موادهم عني حتى يصدوا عني مواردهم خاسرين خائبين خاشعين خادعين متذللين يولون الأدبار ويخربون الديار، يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.